مايكاتي جلادة على نسوان القرداحة، انهيلهن الحكاية على اخذ سبع ابن القرداحة تقولها هي البداية. ولك ابن الشرموطة سبع ابن القرداحة، والله لهري فخاد اختك كبير يا ابن المنيوكا. طبعا بعد عمري مايك والقاب بالمايك سبع ابن الشعبان، النسخة الاصلية محلق بالاجواء كافر الحلب وعزام الدرعاوي يا بعد عمري. تعال لك ابن الشرموطة راح انيك اختك يا ابن القحبة، كبار مع صغار راح انيك اختك يا ابن القحبة، وحتمك اختك يا ابن القحبة الصبار. الليلة على نياكة اختك هاي القحبة منار، نياك اختك وذبب كس اختك نار. الليلة على نياكة اختك معروف اني سبع ابن الشهباء الصقار، عارف كس اختك حار. نياك اختك يا ابن القحبة بذب عمار، عارف كس اختك عالدوار. اصعدوا لك يا ابن الشرموطة سبع ابن القرداحة، والله الاحرف خاد اختك بير يا ابن الشرموطة. لنيك اختك يا ابن القحبة بذبني مار، عارف كس اختك محتار. نياك اختك اني والختيار، عارف كس اختك عندي الجار. الليلة على نياكة اختك معروف اني ابو الاسرار، نياك اختك يا ابن القحبة واكل عكس اختك يا ابن القحبة الخيار. نياك اختك يا ابن القحبة وحط كس اختك يا ابن القحبة الزوار. نياك اختك والاحجار، عارف كس اختك انا وانتحار. الليلة على نياكة اختك انت الشكل فرار، عارف كس اختك واخليها تقدم الاعتذار. نياك اختك وادفع كس اختك ذب حمار. راح انيك اختك يا ابن القحبة وحط بكس اختك الاخبار. نياك اختك وعارف كس اختك انا والمغوار. اصعدوا لك ابن الشرموطة، والله الاحرف خاد اختك ولك اخو الكلب سبع ابن القرداحة. هاي مجرد تنبيه مو اكثر ولك ابن المنيوكا.